معليش دقيقه، اسمح لي s'il vous plaît، عندك les unités؟ لا. Parce que خليت تليفوني في طوموبيل تاع ماما وراحت. تعيش، اسمح لي خويا، معليش دقيقه s'il vous plaît، عندك les unités؟ نعيط في تليفوني parce que c'est في تليفون في طوموبيل تاع ماما وماما راحت. انا ماشي منا، en plus قوات الشتاء ما نقدرش نقعد. معليش، خذي راحتك. راهي جات مريم باش تلهي la victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. S'il vous plaît خويا، تسكن هنايا؟ ما تعرفش كامل وين جايين les pompiers؟ ولا قالوا لي بين les bâtiments. C'est bon اختي، c'est bon. Pardon؟ التليفون. واش من تليفون؟ Unité، لا لا، سكتيني، قلت لي. لا لا، ما عطيتك. كيفاش؟ Donc عطيتك unité. لا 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 لا، ça va pas خويا، وين عطيتني unité؟ Ça va pas هذه. Mais ça va pas، عطيتني unité انت وندومونديك انت. انا دومونديني انا، donc مش مليح اللي يدير فيكم الخير نتوما. خويا مهبول. كيف مهبول؟ عقلي. اجبد اجبد روحك خليك. ايه، تليفون. ايه، نعطيك يدك. تليفون. خويا. واش اخويا؟ روح، ما تبقايش ندور عليك الناس. دوري الناس، راني نكذب. Mais ça va pas خويا، مهبول. Ça va pas، تليفون. روح اي. تليفون. روح اي اي. شنو ايه؟ هاك يدك. Mais ça va pas اي. يدك. عيب، اي اي اي، عيب عيب تقلب sac تاع مدام. قلب. اصبر دوك انا نوري لك، اصبر. لا، نحي يدك تاعك هذا. تاعي. اعطيني تليفوني اخويا، ما تبقايش ندور عليك الناس. Mais ça va pas. التليفون وكتقولي لي mais ça va pas. عطيتني تليفون. اه. كيفاش عطيتني تليفون خويا؟ Donc عطيتك unité. روح خويا، روح خويا، روح، دوك يجوز بابا. واحد بابا، ايوا. نحي يدك. معاه. وش بيك خويا؟ انا حنسرقك حنسرقك. ايه، تسرقيني. روح خويا. سراقة، تسرقيني. روح خويا. سراقة. خويا وجايز بابا، دوك يشوفك انا يدير. اعطينا التليفون. روح الله يهديك. ايه، نهضر بالعربية. ما انا اللي نهضر بالعربيه. آه، بدي خويا، معليش دقيقه، اروح تعيش خويا، يقول لي بزاف تاخذوا تليفون. التليفون، السراقة السراقة. ما تسنيش خويا، حبيبي ضربني خويا، ما تديش تليفون، ça va pas، يقول لي سرقتي لي تليفون. عطيتنا تليفون، قلت انا ماشي ما التليفون، قلت لي نعيط لماما. تليفون كوندور، كيفاش داير كيفاش داير هذيا كوندور. خويا تعيش، ما على باليش شنو تليفون، انا تليفوني سامسونج. دوكا صاحبي عندها 2 دقايق طلعت منها، قلت يعطيني. يا خويا كان يتبلع، انا قلت كيفاش هذه طفل، انا طفله نسرق لك تليفون وانت يا بهلول. سرقي تليفون. انت جاي تقول تليفون. سرقة. لا خويا حبيبي ضربني خويا. الله نضربك، ترباحي معايا. ايه، نضرب طفله كيف تليفون يا خويا. ولا التليفون تاعو. عباك نضربك normal. Normal ندير كاراتي، غير روح نمساكريك هنا، غير روح. عطيني التليفون. Mais ça va pas. كيف تليفونك يدك. Mais ça va pas خويا مهبول. صار. يسنى يسنى ناسي خويا، caméra cachée. اروح اروح، هات التليفون. Caméra cachée. يسنى يسنى ناسي خويا، caméra cachée. اروح اروح، هات التليفون. Caméra cachée. Caméra cachée خويا، عايبي. هذا التليفون وراه. ترى طاح. هاك تيجي تضرب، هاي واحدة أخرى خويا، ما من تحت ما caméra cachée. هاي لي كسرت لي يدي، واش من désolé ياك. الله غالب، المسكين ما كدير ما غادي تحسب. هاي. علاه تبكي مريم؟ ضربها مسكينه واحد. علاه ضربها؟ قالت له التليفون، عاود لا ما تخميش. وين شوف يدك، وين نشوف؟ والله غير راهي حمراء يدها. خلفناها له، خبشتو. الله. باش نختبروا الصبر ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. خويا تعيش، excusez-moi، عندك les unités؟ Parce que j'ai perdu mon téléphone وما انا ماشي من المدية. تعيش يا خويا، اسمح لي خويا، s'il vous plaît، اسمح لي خويا تعيش، excusez-moi، عندك les unités؟ Parce que avec j'ai perdu mon téléphone وما انا ماشي منا. تعيش، اذا تقدر تعطيني نعيط للتليفون. صحيت خويا، s'il vous plaît، اسمح لي خويا، معليش دقيقه، اسمح لي بزاف بزاف خويا تعيش، انا ماشي منا وتبحر لي تليفوني، تعطيني unité؟ معليش. تعيش يا خو. Tu vas bien؟ Ça va؟ Ah oui. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. والله انك ما خليتيني في هذوك les allées. Ah oui. Ça va؟ Ça va, oui. خريا. وشنو اللي فاري يا خويا؟ تليفون. تليفوني؟ تاعي كيما مديت لك عيني تليفون ما تليفون تاعي كيما تدي تليفون. Pardon؟ التليفون تاعي. واش من تليفون خويا؟ انت عطيتني unité خويا. اه، انا مديت لك عيني. Ça va pas خويا، مهبول. Ça va pas انتي، ça va pas من الاخر، واش بيه؟ Pardon؟ تليفون. واش من تليفون خويا؟ لا لا خويا، انا هذا وين جيت. Ça va pas كيف انت سيد؟ لا لا خويا، غلط. انا واقف كتبدينا بيت. كيفاش كذبكم خويا؟ Ça va pas. ايوا وراك من دمي. يا اختي مديت لك تليفون. خويا. شوفي شوفي، مديت لك، الصبري وراك. ايوا راك لاصق فيا خويا، بعدني. مديت لك تليفون دوك. Mais ça va pas، هاك شوف كيفاش انا ديت لك تليفونك، كيفاش ديت لك تليفونك خويا؟ كيفاش عيني عينك؟ كيفاه يا خويا؟ تعرفني تهضر معايا؟ سبحان الله خويا، بالك انت لك غلط، انا ما نعرفكش باش تهضر معايا وما نعرفكش باش ندوموندي منك تليفون خويا، يعني واقفه، حرام عليك. اختي. استنى خويا، بلا خاطر هكا كدير مع شوفي الطفله. اختي، شوفي اختي، ما كاين لا طفله لا والو، مديت لك تليفون. ما عطيتنيش تليفون خويا. خافي ربي يا اختي، حبيتي تهبليني من راسي انت. خويا، ما عطيتنيش تليفون من الاخر. كيفاش ما عطيني. عطيتلكش تليفون؟ C'est pas la peine تقعدوا توقفوا تهضروا معايا هكا برك. دوك نعطيك. واش تعطيني خويا؟ تعطيني بكاف خويا؟ قادر روحك. تليفون باش نعطيك. خويا، هاو تليفوني، سبحان الله، هاولي عندي les unités خويا، ولي لعقلك. ولي عقل. بالك مازال ما فطنت خويا، ما تخلينيش نضربك. تضربيني؟ ما تخلينيش ما نضربك. فهمتش، ما فهمتش. انا قلت لك ما تخلينيش نضربك، نبهدلك برا. بهدليني، وش بيه؟ وشنو هذايا؟ وشنو هذايا؟ تليفون، mais ça va pas. اي خويا خويا، لا لا لا. اعطيني التليفون، اعطيني التليفون. Mais ça va pas، اي. الصبري، وش بيك؟ مديت لك. لا خويا خويا، بعدني بعدني. عطيني التليفون. خويا. والله لا عندك الصغير. علاش عندي صهر؟ انت طفله، كون ما كاينش طفله لا ضربت. تضربني؟ كيفاش انت تهاجيني بلا ولا نجيك انت هكا دير؟ اعطيني التليفون. انا دوموندي التليفون من عندكم. اما لا، وشنو؟ نديك la police اختي، ما كان normal نديك la police. انت سراق. انا سراق؟ انت مهبوله، جاب لي ربي انت اللي تسرقي. تليفون يسوى 100,000 نشري لك 10، وش بيه؟ خلاص كيسوى 100,000. لا معليش، عطيني la puce ندير تليفون اختي، عطيني la puce وخليني نروح خليني بصوالحي اختي، عطيني. عطيني portefeuille تاعي خويا. اختي، عطيني. Ça va pas خويا، شوف خويا، مهبول نتايا. قلت لك دقيقة، قلت لي عطيني عينيتي، نهضر بها دقيقة، قلت جيت من ديار مانيش عارف، عطيتك تهضري به، لا لا مش هكا، كي تقول لي ايه. اغلق portefeuille تاعي، عيب. ندير لك دراهم، ندير لك دراهم، وحبيتي تقول لي سراق، معليش. Mais ça va pas خويا، كيديروا بنات الناس برا. يا اختي، عطيت لك تليفون، خافي ربي. بعدني، علاش تلصق فيا خويا؟ Ça va pas، تعطيني، واش بيك انت والكيف خويا؟ Ça va pas. قدام الناس انا نبهدل. التليفون، عطيك الصح. خويا، انت بالك تخايل. اه لا لا، مش اه تخايل خويا. اه انا jamais. لا لا خويا، تخايل. تليفون تليفون ياك. حيدك خويا. شوفي، عطيت لك تليفون. خلاص خويا، معليش دقيقة، معليش. Ça va pas خويا، عطيني ساكي، بزاف عباك، دوك نحبس la police. واحد. بزاف عباك، دوك نحبس la police. واحد لا. معليش خويا. معليش، انا فين وكل عليك ربي. وكل عليا ربي. وكل عليك ربي. وتليفونك؟ تليفوني وعندك، ما حبيتش مديه ليه. خويا، حبس caméra cachée، حجوز في رمضان، هاي لك. عطيني تليفون قبل ما خدم. هي caméra cachée، هاي الكاميرا. شارك معنا في caméra cachée. يا حسرة حفظهم. يسن خويا، caméra cachée، بعقلك بعقلك، هاي كاميرا. حبس قناة. حطوك صح. ميرسي، اسمح لي خويا، صح. normal، ما فيها والو، سمحوا لنا. صح. صحتكم، صحتهم، جاتكم صحة. اسمح لي خويا. صحة، السلام عليكم. خلهم صحتكم. حطوكم كل عام. اسمح لي خويا، اعطيني التليفون. ياك سمحت فيه؟ ماشي سمحت في التليفون، خلاص. Madame, s'il vous plaît, madame, madame, s'il vous plaît. تعيشي، عندك les unités؟ نقدر نعيط؟ تعطيني نعيط، تعيشي. Monsieur, s'il vous plaît. معليش دقيقة، عندك les unités؟ تقدر تعطيني نعيط؟ نجمع نجمع. بس كان انا خلاص les unités راني نستنى في خويا يهبط منا من المقبل، ما حبش يهبط. ما حبيتش ن demander من عند n'importe qui. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. شنو تليفون؟ الله. شنو التليفون؟ هاتي التليفون. ماذا؟ هاتي التليفون. عطانا.